روحاني يأخذ 200 مليون دولار عبر مطار النجف من ديون إيران التي بذمة العراق، وفقا لمن صور المقطع والعهدة على المصور كما يقول نشطاء عراقيون. نتابع. هذا الرتل للرئيس الإيراني اللي بيه أموال الديون اللي أخذوها من العراق 200 مليون دولار في النجف الأشرف. هذا الرتل محمل بالأموال.